السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ الله يجعلكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد المشتريات ديالي. مشيت للاكسيون فيلاريال، واحد التيلدا فتحات حدانا جديده، كتبيع داكشي رخيص، زعما واحد الثمن خيالي صراحه. هذا داير شي 5 اورو. واعر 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 بلاطو وفيه الحلوه. هذا ديال التمر 4.90 اورو، تقريبا 5 اورو. شي حاجه، اش غنقول لك، ثمن خيالي خيالي خيالي. هادو دايرين تقريبا 3 اورو، شي 2 اورو، تقريبا 3 اورو. غزالين غزالين وصحاح، ما فهمت والو، شي ثمن زعما واعر واعر واعر. خديت ثلاثة وصحاح وواعرين. وهاد الصغيورين دايرين 1.95 اورو، تقريبا 2 اورو. خديت خمسة. دابا ما كاين لك العراضات في رمضان ان شاء الله، بحول الله مع قوته، كيف يدخل كيف يخرج. هادو تقريبا تما 1.90 اورو وكامله 2 اورو. واعرين واعرين، زعما تمام ما نقولش لكم. وهذا طراب 11 اورو، غزال وثمن رخيص بزاف بزاف بزاف. التيلدا زعما غتسالي ليا مع الاخرين. هذا داير 5 الاورو، الشيلوز داير 7.50 اورو. فيه واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ديال الطول. وهذا ديال الطفار 90 سنتيم، جوجهم 90 سنتيم. هادو 95 الوحدة. غزالي غزال زعما الصراحة، براطو براطو براطو. هذا 3 الاورو، صفاي هكا حجم كبير زعما ماشي صغير. 3 الاورو شي 20 سنتيم. غزال غزال زعما داكشي واعر واعر. داكشي الحلوة هذا 90 سنتيم، فيه تقريبا فيه بيا ديال كيكه، فيه بيا شي 90 سنتيم. داكشي رخيص البنات، غير هي ما جينا فين نمشيو اللي بلاريال ياخذ، اللي بغيت بلاريال والو، ما جينا فين نمشيو لقينا عاد الطاجينات خاويين. هادشي اللي في الزنابي هذا عطاتها ليا واحد المراه الله يكثر خيرها، واحد الجزائريه. هادو اورو، تحطهم هكا في الصاله manger في الطبيله. خديت غير وحده، اللي عنده طبله كبيره ياخذ جوج، وحده بهنا وحده بهنا. اورو زعما باراطو باراطو، لا غلا على مسكين. وتبارك الله عليكم البنات والله يحفظكم، وكنشاركوا معكم اي حاجه شريناها ان شاء الله نبقى نشاركها معكم. والانسان يستافد. كاين اللي ما في خباروش، انا نهار الاول صيفط الفيديو بزاف الناس سمعوه ومشاو، كاين اللي في خبارو كاين اللي ما في خباروش. وتبارك الله عليكم البنات وعواشركم مباركه مسعوده.